تحيا رجالي، يا غوطة تحيا رجالي، ويا غوطة تحيا رجالي. واحد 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 واحد، شعب الغوطة واحد واحد واحد. الجبهات يا شباب، الجبهات المفتوحة ما مسؤولية جيش الإسلام أو دوما أو إربيل لوحدهم، مسؤولية مجاهدين الغوطة كلهم. نحن يا جماعة النظام وحلفائه وإيران وروسيا والميليشيات الطائفية انفردوا بجبهة واحدة بالغوطة. انتم بتقبلوا هيك؟ وين الشعب؟ ليش تاركين المجاهدين تتبع لحالها؟ الهامة وقدسية ما بدنا ينعاد بالغوطة الشرقية. زمن الصمت ولا بدك تسمع يا ابو همام حفظك الله، وكذلك يا ابو النصر ويا ابو عاصم، سيناريو قدسية والهامة ما بدنا يتكرر هون. الغوطة رسم زيانة ومزيانة برجالها ومزيانة برجالها. ونحن هنا في عربين، عربين ودوما والغوطة كلها ايد وحدة، والفصائل ان شاء الله بدها تتوحد. نحن هون الحراك الشعبي بدنا نضل مستمرين لحتى يتوحدوا، شاء من شاء وابى من ابى. نقاتل هذا المجرم بشار الاسد واعوانه.